شيء سعيدة بمقابلة جمهور طنجة، جمهور طنجة الغزال وجمهور الشمالي. ان شاء الله نبقى دائما قريبه من الجمهور، ودائما نحن، انا صراحة شخصيا كنفرح بزاف يعني ملي كنقابل الجمهور مباشره، كنتمتع بحبهم وبتشجيعهم وبدعمهم لينا، وان شاء الله نبقى دائما عند حسن ظنهم باش نبقاو دائما جنبي ان شاء الله. طبعا الحمد لله، سمعني نبضك واصله ملايين حاليا على اليوتيوب، مع انني ما عمرني قيمت النجاح وقدرت النجاح بالمشاهدات على اليوتيوب، انما حاليا احنا في okay زمان السوشيال ميديا، وانا معروف من اكثر الناس المتفاعله في السوشيال ميديا، والحمد لله ملي كنشوف الناس حابين سلمى رشيد، مازال كيدعموا سلمى رشيد، واقفين مع سلمى رشيد، وعاجبهم style سلمى رشيد، وهذا هو الاساس. مراد انسان ذكي، كانت تجربه زوينة معاه في ما اصعب غيابك، تا هو تبارك الله عليه زعما فنان في عمله. الا كانت مشاهدات حقيقية oui، الا كانت مشاهدات حقيقية oui هذا معيار للنجاح، انما الا كانت غير شرينا وشرينا وشرينا لا، هذا ماشي معيار. oui ان شاء الله، ان شاء الله من اكثر الحوايج اللي انا باغا نديرهم ومن اول مسيرتي وقبل ما نكون فنانة اصلا، قبل ما ندخل المجال الفني، حلمي انني ندير اغنية مغربية توصل لقلوب المغاربة ونهديها لبلدي والملكي bien sûr، اللي احنا كنفتخروا اننا مغاربة، وان شاء الله تكون عن قريب يا رب. والجمهور المغربي كيحمق كيغزال، الله يخليهم دائما ليا ونبقى دائما عند حسن ظنهم، والجمهور العربي كله يا رب، ونبقى دائما عند حسن ظنكم، وان شاء الله ترقبوا مني دائما اعمال تكون في المستوى، وان شاء الله دائما من الحسن الى الاحسن ان شاء الله.